قالوا له يا بوينا كيفاش نديروا معاك دروك؟ ويا بيهم كبر، بيهم وصل واحد 70 عام ولا 75 عام، وبيهم مسكين الله غالب حفار عنده والو، صاوالي طيح عليه حيطة بن ما. هيا ولادو كبروا وتزوجوا كاع ولادو، ولاو يقولوا له يا بوينا علاه ما خليتلناش الدراهم، علاه ما خليتلناش الورث، علاه ما كاش، علاه ما كاش. وبيهم المراة ميتة اللي هي امهم، ولا مهيون ما يغسلوا له قشو، ما يجمعوا معاه، ما لا بيهم امشى بكري كان كاين المدبر، يعني انسان يدبر عليهم. وراح هذا الشيخ وصل عند هذا قال له يا ودي شوف شو صرا لي، شوف شو صرا لي. قال له اسمع، قال له الذرية راهم طماعين، قال له هذا الصندوق اديه وروح اردمه واضرب 3 اشهر ولا 4 اشهر وقول لهم باللي راني داس الذهب. المهم الوالد دار واش قال له هذا المدبر. لما ردم الصندوق وصل عند ولاده قال لهم يا ودي، قعد واحد 3 اشهر ولا 4 اشهر، قال لهم يا ولادي، قال لهم انا عشت الفقر وميزرت عليكم وتعبت ونوضت، بصح قال لهم والله كاين واحد الصندوق تاع ذهب خلاه لي بي، والله ما بغيت ناكل منه وحبيت لما نموت نخلي لكم. قالوا له بوينا صح عندك؟ قال لهم والله غير عندي، بصح كاين شرط، انا نديكم نجبدوا الصندوق، بصح والله يا الصندوق ما تفتحوه انا حي، نهار اللي نموت الله يسهل. المهم كما كان الحال راحوا للصندوق جبدوه لقوا الصندوق صح. اتغيرت المعاملة، ينعل والدي هالدنيا، ولاو يغسلوا له قش ونسى مدابزين عليه، الاولاد يتعشوا معاه، تبدلت كاع الحاجة اللي كان عايشها. عاش واحد 4 سنين ولا 5 سنين عز، ولا الصندوق اللي راح يبات معاه يدي الصندوق معاه. هذا النهار مات، نهار اللي مات دابزوا الخاوه مع بعضهم، جماعة يقولوا احنا نقعدوا نعسوا الصندوق، وجماعه يقولوا نروحوا ندفنوا. ومن بعد لما تفاهموا قالوا نروحوا كاع ندفنوه في 7، ما داروش الثقة في نساهم، قالوا لازم ثاني ندوا معانا النساء وندوا معانا الصندوق، وغير ندفنوا بينا نقسموا الورث اللي خلاه لنا. كيما كان الحال هزوا النعش وصلوا دفنوا بيهم. نهار اللي دفنوا بيهم فتحوا الصندوق، نهار اللي فتحوا الصندوق لقاو فيها 7 وتاد تاع حديد، تعرفوا الوتاد تاع الحديد هذوك اللي دقوهم للبقري ماضيين من القدام، لقاو 7 وتاد ولقاو رسالة كتبها بيهم. ايه قالوا اللي ما شافش الخير في ولادو يخلي لهم صندوق و7 وتادو. ايا قالوا مدو تدو تد، اللي عاجبو الوتد انا تمتم وانت فهم. قالوا من اللي عاجبو المطرقة يديه وانا تمتم ابن ما وانت فهم. خلي ما شافش الخير في ولادو يخلي لهم صندوق و7 وتادو. تهلاو لي في رواحكم.